مرة تانية في سيدتي، وهنتكلم عن ارتفاع نسب الطلاق مع ضيفتي الأستاذة كواعب أحمد البراهيمي، الكاتبة والمحامية. يا أستاذة كواعب أهلا بيكي، منوراني. اهلا وسهلا بيك يا استاذة رشا. أهلا بحضرتك. طيب خلينا نقول إن احنا نسب الطلاق بالتأكيد مرتفعة، احنا بالأرقام تخطت ال 40%. غير الأرقام احنا كل واحد فينا في محيطه يمكن شايف إن بالفعل هي حاجة ملموسة وحاجة واضحة إن نسب الطلاق بقت مرتفعة جدا. ليه؟ ده اهم سؤال. ليه؟ هو له اسباب كتيره. ممكن اسباب مجتمعيه، اسباب في التربيه، اسباب اقتصاديه، اسباب دينيه، اكتر من سبب. لو بصينا للاسباب الدينيه هنلاقي ان الزواج ما بقيش له القدسيه بتاعت زمان. يعني الزواج شرع لتحقيق اللي هو العفه وانجاب الاطفال وتكوين اسره. المقبلين على الزواج ما بيكونش ده هدفهم، هم حد عجب حد بيتجوز، لان الناس المفروض كلها تتجوز ومش عندهم النيه او هم بيكون عندهم النيه في الاستثماريه، بس ما بيجاهدوش، ما بيعملوش زي ناس زمان ويدافعوا عن حياتهم او بالصبر او ناس تتدخل للتصالح الكويس. لكن لا، خلاص اي حد عايز يطلق بيطلق بسهوله، بيستسهل الطلاق زي ما حضرتك بتقولي. الزواج ملوش نفس القيمه او القدسيه اللي كانت، فبالتالي هو مش بيدافع عنه بالدرجه اللي كانت بتحصل قبل كده. مش حاسس بقيمته، يعني مش حاسس بالميثاق الغليظ اللي ربنا قال عليه في القرآن. دي حاجه. الحاجه الثانيه في اسباب اقتصاديه. بعض الناس بيبقى ما عندهمش القدره على الانفاق على مراته واولاده، بالرغم ان هم ساعه ما اتجوزوا المفروض ما ينجبوش اولاد كتير، لان يعني يعملوا حسابهم ان على قد دخلهم او الامكانيات المتاحه، لكن هم للاسف بينجبوا اولاد كتير، فبالتالي بتزيد المشاكل بزياده المتطلبات، فبيتم بعد المشاكل الطلاق. في اسباب برضو اللي هو ممكن تدخل الاهل في الحياه الزوجيه. الاهل لما بيتدخلوا في بعضهم بيبقى بقى مش ناسي ان هو شتم عليه، يعني الخناقه بينه وبين مراته، لكن الاهل ما بيسامحوش في لو اتشتم عليهم سواء من الطرف ده او من الطرف ده، فبيتدخلوا احيانا بيخربوا برضو العلاقه، مش بيكملوا للتصالح. تمام. في كمان السوشيال ميديا والانطلاق على اللي هي الفيسبوك والتواصل الاجتماعي. بعض الناس بتدخل حياة ناس تانية بتبوظها، ممكن بدون قصد او عن قصد. بس الانفتاح الزياده وسهوله العلاقات ايوه ممكن فتح الباب بتأثر. بتأثر، فبيبقى هم ما عندهمش برضو اللي هو الاكتفاء. يعني انا مش عندي مراتي بس اتكلم معاها او كده، انا عندي كذا شخصيه ممكن اتكلم معاها، فده بيديله برضو استسهال بدائل. وكمان في حاجه تانية مهمه جدا، اللي هي الانطلاق على بيجي لنا من الفضائيات، لان احنا دلوقتي بقينا منفتحين على كل العالم. مسلسلات وافلام من شرق اسيا ومن اوروبا ومن الدول العربيه، من كل الاتجاهات بقت في حاجات كتير، فدخلت لنا ثقافات كتيره جدا للمجتمع وللتفكير. يمكن لما كان الامر قاصر في البدايه على المسلسلات المصريه والقيم اللي هي او الافلام المصريه والقيم اللي بناخدوها من الاسره والعائله والتقارب والتواصل، فكان بيحافظ على العلاقه، لان انت بتستمر ازاي مع انسان الا اذا كان في بينكم ود، وجعلنا بينهم موده ورحمه. فالود ده كان بينتج من ان بيتعاملوا مع بعض كتير، بيفطروا يتغدوا يتعشوا مع بعض، بيقعدوا يذاكروا الولاد مع بعض، بيقعدوا في فترات يقعدوا فيها مع بعض. ففي حاليا لا، جفاء، كل واحد ليه مجالاته، ليه اصحابه، ليه شغله، ليه النت اللي هو بياخد تقريبا من كل الناس. يعني وقت كتير جدا، في ناس بتقعد 5 ساعات واكتر، في ناس بتقعد 3 ساعات، فده من وقت الاسره برضه. يعني كل انسان ماسك الموبايل بتاعه او قاعد على اللاب مش بيهتم باسرته. فالحاجات دي كلها خلت العلاقه الزوجيه ما بقتش زي الاول. كمان قانون الخلع، بالرغم ان هو قبل ما نقول القانون، يعني الاسباب اللي حضرتك قلتيها، تدخل الاهل، الاسباب الاقتصاديه، يمكن دي اسباب اصلا يعني كلها عوامل بالاصح كانت موجوده يعني كمان من قبل كده. الجديد اللي جد علينا يمكن هي السوشيال ميديا، من ضمن الاسباب اللي حضرتك قلتيها. يعني ايوه. هل دي بقى كده نقدر نقول ان هي بقى المتهم الاول في ارتفاع النسب؟ مش المتهم الاول بس المتهم الرئيسي، يعني الرئيسي. صح. ما انا عايزه اصنف الحاجات. بس طول الوقت كان في تدخل اهل، كانت من اسباب ممكن الطلاق. طول الوقت في مشاكل اقتصاديه ممكن تكون من اسباب الطلاق. لكن اللي جد فعلا علينا وخلى النسب تصل لهذا القدر وتعدي ال 40% من الزيجات، يعني ان يكون فيها طلاق، السوشيال ميديا ممكن بتأثر برضو. بعدين حاجة تانية برضو. طب هل سوري برضو المقاطعة، هل ده لسوء استخدامنا احنا ليها؟ احنا كشعب سيئين استخدام السوشيال ميديا كلنا. يعني اصلا مش قادره اعتبرها، يعني انا فكره ان احنا بنقول ايه، طب ما ده انفتاح
في بدائل. مم. طب احنا فين وعينا، فين احنا ثقافتنا، فين الفلتر يعني بتاعنا او صمام الامان بتاعنا اللي احنا نعرف نوقف ده؟ ما المفروض كل واحد يحط لنفسه مساحه معينه او وقت معين يقعدوا على النت او على الفيس. يعني في ناس بتدخل للحصول على معلومه، بتدخل بتدور على حاجه، بتشوف مثلا تلفزيون، يعني اي حاجه، فيديو، فيلم او مسلسل او كده. في ناس بتتواصل مع ناس بره. احنا كشعب مصري لا، احنا قاعدين عشان نحكي ولايك وشير يعني اغلبنا 90% من الشعب مش بيستعمل السوشيال ميديا في الهدف الاساسي ليها، اللي هي زي ما بيستعملوها بره. ما هم بره عندهم السوشيال ميديا، سابوا اشغالهم؟ لا طبعا. ده تلاقيه ممكن في الشغل وماسك التليفون والموبايل شغال، برغم انه ممكن يكون شغله مهم، المفروض يكون بيركز في شغله يعني. لكن تلاقينا لا، احنا بندي قدر كبير جدا للنت على في حياتنا، قدر زياده عن الطبيعي، في سوء استخدام. احنا اكيد ما فيش ما يمنع، ما هو الهدف الاساسي فكره التواصل وان يكون في علاقات، لكن فكره ان انا يعني حسن ادارتها ده نحتاج حسن ده اللي إدارة. احنا محتاجينه يعني. ايوه. في حاجه تانية كمان من العوامل الاقتصاديه، ان حاليا تفكير البنات هو تفكير سليم، بس المفروض يبقى كل حياتنا برضو تفكيرها سليم. اللي هي الحصول على وظيفه او مصدر دخل او عمل مشروع بيأمن لي مستقبلي، وده شيء حلو. انا بحب ان المرأة يكون لها كيانها الاقتصادي المستقل عشان ما تبقاش حاسه بانها مضغوطه. لكن في بعض النساء بتستغنى عن انها تكون اسره. حتى في تفكير بنات شابات حاليا بيقول لك طب واتجوز ليه؟ يعني مش هاممهم حتى فكره تكوين الاسره، مش هاممهم. يعني فكره عمل المراه وانها بقت بتقدر تنجح وتوصل للمناصب، ده جه شويه على حساب اهتمامها. يعني زمان كانت برضو البنات والستات بتقول لك هي بتخرج من باباها اللي بينفق عليها لجوزها اللي بينفق عليها. دلوقتي لا، هي عندها الانفاق بتاعها الخاص بيها، فبالتالي هي مش مشكله عندها كونت اسره ساعتها عن وجود فلكن لا، المفروض ان احنا الزواج ده له قدسيه. ما يتمش الطلاق الا لاسباب محدده، زي سوء العشره، المرض، الزواج باخرى. لكن حاليا في تواجد قانون الخلع بقت المراه سهل جدا ان هي تطلب الطلاق لاي سبب. ده سهل برضو. بتشوفي ان قانون الخلع ساهم بنسبه في ارتفاع نسب الطلاق؟ هو ساهم طبعا بنسبه كبيره جدا، بس هو كان بالنسبه لبعض السيدات طوق النجاه طبعا. يعني في بعض السيدات كان صعب جدا تثبت الضرر الواقع عليها. الحالات اللي كان بالفعل الخلع ايجابي ليها، الحالات اللي هي مثلا بتتعرض ممكن لضرب ومش قادره تثبته، ما قدرتش تروح تعمل جنحه او محاضر ضرب. ممكن عدم الانفاق، مش عارفه برضو تثبته، بترفع دعوه مش عارفه تاخدها. زوجها مريض، زوجها بيعملها معامله سيئه، زوجها بيهملها تماما. كمان في حاجه اسمها الطلاق الصامت حاليا، ان في كتير جدا من الازواج والزوجات عايشين مع بعض تحت سقف واحد، لكن ما فيش بينهم علاقه زوجيه. يعني هم بس بيربوا الاولاد وبيعيشوا وبيكملوا، وده حياه في ناس كتير حياتهم زي كده، وده غلط طبعا. نقطتين مهمين بقى، يعني انا توقفت ليه عند موضوع السوشيال ميديا عشان كلنا بنستخدمها كأمر واقع. ما نستهونش بمدى تأثيرها السلبي علينا. انا عشان كده يعني حبيت احط الضوء كده على من ضمن الاسباب اللي احنا قلناها السوشيال ميديا، لانها بالفعل ليها تأثير كبير جدا، وهي عامل اساسي في ارتفاع نسب الطلاق. فلازم احنا يكون عندنا احنا الوعي الداخلي كده، الفلتر الداخلي، صمام الامان الداخلي. كل واحد فينا يعرف ازاي يحسن اداره علاقاته واستخدامه يعني للسوشيال ميديا. والنقطه الثانيه برضو اللي هحب القي الضوء عليها حضرتك قلتيها، فكره ان السيده بقت خلاص بقى عندها دلوقتي يعني بقت عندها الدخل الخاص بيها وكان مستقل. ده فعلا ده شويه ايه قوه، اللي هو انا ممكن استغنى. لا يعني ما في، ده مش هيغني عن ده ولا ده يغني عن ده طبعا. يعني وبعدين في حاجه اللي عايزه تشتغل زواجها مش هيغنيها عن انها عايزه تحس بده، ولا الشغل هيغنيها برضو عن وجود شريك حياه ليها. وبعدين احنا الاسره لازم تستمر وتتكون لسبب، لان الاسره نواه المجتمع. انت لما بتعملي اسر ناجحه واولادها متربيين تربيه سليمه وعايشين في جو استقرار كويس، المجتمع بتاعك بيبقى قوي، بتقدري كدوله تبقي قويه بعدين. لكن انت ما ده النواه الاسره، نواه المجتمع. الاولاد اللي بينشأوا في جو كله مشاكل، او في جو ما فيهوش احترام للاخر، يعني الام والاب مش بيحترموا بعض، او ما فيهوش ان الاب مسؤول عنه، لانه برضو لما بيبقوا الاولاد في طرف واحد مش موجودين مع الطرفين معا، برضو بيبقى في حاجه ناقصاهم، سواء نفسيا او يعني اجتماعيا، او بيأثر في نفسيتهم اكيد. فكده بيطلع جيل هش مش قوي. احنا المفروض نحافظ على استقرار الاسره. وانا اتكلمت قبل كده في ربات البيوت عن ان لازم يكون في لجان متخصصه
اتكلمت في 2017 تقعد مع الاسر اللي هي عندها مشاكل لمحاوله الحل. حاليا الازهر الشريف تحيه للدكتور الطيب عمل حاجه اسمها لم الشمل، كانت في شهر 8 2019. لم الشمل دي مكونه من 3 يعني ناس افتاء سيدات و3 رجال بيتواصلوا مع الحالات، بيسجلوها، بيشوفوا ايه المشاكل اللي عندهم بالظبط، بيتدخلوا، بيوجدوا حل. وليها رقم اللي هو 19906 وواتساب 1020. اي حد عنده مشكله، هم مش بيركزوا على مشكله الزوج والزوجه فقط، لكن لو في مشكله بين الاب والام والاولاد، في مشكله بين الاب وولاده ما بينفقوش عليه، يعني في مشاكل جايبينها كامثله حلوها المشاكل دي، او كل المشاكل اللي ممكن تكون داخل الاسره يعني. داخل الاسره بين الاخوه، يعني هم بيتدخلوا لحل اي مشكله، بيقابلوا الاطراف وبيقولوا للاطراف اللي ما بتقدرش تروح لهم هم بيسافروا ليها. فدي نقطه ممتازه جدا ان يكون في لجنه زي كده يعني. تمام. هقول الرقم مره ثانيه 199 06 للي يحب يتواصل. ده الخط الساخن. في بعدين 1020 اللي هو الواتساب. فاي حد عنده مشكله هم بيتدخلوا، بيشوفوا ايه اسبابها وبيوضعوا لها الحلول، وبيتناقشوا مع الاطراف، بيوصلوا لاسلم حل. وغير كده كمان ان هو كمان بيكون حل ديني برضو، يعني ممكن في بعض جزء ديني لان الناس طبعا بتهتم بالناحيه الدينيه. طيب حابين نوضح للناس لاي مدى الطلاق بيكون له تاثير سلبي على كل الاطراف. مش هنقول بس الزوجه هي اللي بتتاثر، ولا الاطفال بس، ولا كل الاطراف، حتى الزوج. هو الزوج بيبقى اقلهم تضررا، يمكن اقلهم طبعا. ليه؟ لان هو بيبقى ايا كانت ظروفه ممكن بيروح يتجوز مره ثانيه. صحيح. احيانا بيستغنى عن الجواز، يعني ما بيهموش قوي. المراه طبعا بتتاثر، وخصوصا لو كان عندها اطفال، لان هي بيسيب لها الولاد ليها، بتبقى مسؤوله عنهم كأم وأب. طبعا. بيبقى ممكن عندها شغلها، ممكن ما عندهاش الوقت ليهم، عايزه ما عندهاش برضو السيطره، لان في سن بيبقى الولاد في سن محتاجين وجود الأب، محتاجين الاب كحد يحكمهم بقوه شويه، يعني اللي هو التخويف، يعني ان ما يستمرش او ما لا يتمادى الولد او البنت في التصرف الخاطئ، يعني الام برضو اقل شويه احيانا. الاولاد بقى بينشأوا يا اما من جواهم في مشاكل نفسيه بتاثر عليهم، ما بيبقاش عندهم لا التفوق الدراسي ولا الاهتمام غير الانسان الطبيعي. اي حد في حياته بتكون فيه مشكله بتاثر عليه تاثير سلبي عموما على المستوى العام. اي شخص عنده مشكله بتاثر، فالطفل ده بيكون عنده مشكله. كفايه ان هو غالبا ما بيشوف امه بتروح المحكمه عشان والده مش راضي ينفق عليهم، بتدور عليه عشان تاخد منه فلوس للانفاق. الحاجات دي برضه بتاثر في نفسيه الطفل. بيشوفوا اصحابه عندهم والدهم بيسأل عليهم، بيخرج معاهم، هو مش متواجد، حتى مش بيتكلم معاه، مش بيخرج معاه. يعني انا في كتاباتي كنت بقول دايما ان الطفل حتى لو انت ماسكه ورايح تشتري حاجه وماسك ايده في ايدك، ده بيديله احساس بالقوه وبالامان. حتى لو انت مش بتتكلم معاه، ما تستصغروش او تستكبره، قربوا منك. وبقول للام كده برضو المفروض تقرب بنتها منها، يعني حتى لو بيتكلموا كلام هو على المستوى العام هايف ملوش اي لزوم، لكن بيخلق في الذات شيء حلو، بيخلق شيء من الانتماء، شيء من القوه، يعني تواجدك مع الاهل او احساسك انك انت موجوده في اسره قويه، ده في حد ذاته بيدي قوه. صحيح. وجود الاحساس بالحب والحنيه ده طبعًا. هو اللي بيخلي الشخص فيما بعد او الطفل يعني يشعر بده، فيبقى فيما بعد شخص قوي واثق من نفسه. طبعا واثق من نفسه، عنده قدره حتى على الابداع لو كان عنده متفوق في حاجه او عنده موهبه معينه. لكن لما بيكون في طفل مهمل او في حس بالمشاكل بين الاهل، طبعا بيبقى يعني صعب انه يكون زي الطفل اللي هو، او يكون سوي زي الطفل اللي اتربى في اسره مستقره. طبعا. بالتاكيد اصل احنا مش هنقدر نمنع المشاكل، اكيد طبعا. بس كده المشاكل الزوجيه شئنا ام ابينا موجوده، ومش وهتكون مشاكل بسيطه وهتكون مشاكل كبيره، لازم نعرف ان احنا ازاي نتعامل معاها. طيب نتخطاها. اقول لك ازاي. احنا المفروض نعمل حاجه اسمها يعني زي تاهيل للزواج. للمقبلين على الزواج، ناس تقعد معهم مسؤوله تكلمهم عن الحقوق والواجبات وازاي يعيشوا. مع اول مشكله برضو تنشأ بينهم ما يروحوش يقولوها لاهاليهم، يتصلوا بالجهه دي يتواصلوا معاها علشان تحل المشكله. تاني حاجه ان الانسان في التعاملات عموما المفروض ما يبقاش الرد بالرد ونديا. يعني لو هي صبرت شويه، لو جوزها متنرفز صبرت شويه وكده وهديت، هتتكلم كلام غير كانت هتقوله وهي متعصبه. وهو برضه نفس الكلام، لو صبرنا شويه هنقول كلام تاني خالص. اكيد. يعني انا حتى بنفسي بلاحظ ساعات في التعليقات، يعني ممكن في تعليق يستفزني، لو رديت عليه بسرعه
برد بقوه. ايوه. لكن بعد شويه كده خلاص بحس نفسي هديت والامر مش مستاهل يعني ان انا اعمل كده. ففي ناس كتير كده ان المفروض نهدى شويه، ما ندخلش اطراف تانية في مجتمع في داخل اسرتنا. يعني الاسره دي كيان مستقل المفروض مسؤول عن كل ما يخصها مع نفسها الاول. لما تلاقي مشكله كبيره مش قادره عليها تلجا لاطراف تانية علشان تحلها لها. تاني حاجه برضو او حاجه مهمه ان التعامل بالود بالدين، التسامح، الاهتمام برضو شيء جميل جدا. في ناس كتير قوي مش مهتمين. الاهتمام، انا عاجبني استخدام اللفظ ده. الاهتمام، لان مش شرط يكون فيه الحب ويكون فيه لا مش لازم العطاء. يعني احنا فكره الاهتمام طبعا ده ابسط درجاته. يعني لو بيحل حاجات كتير قوي. بيحل طبعا، وبيحسسك بانك انت بيحبك حتى لو هو مش بيحبك. يعني لو شخص شاف مراته عندها صداع وسابها بعد ساعتين 3 وقال لها عمل ايه الصداع خف ولا لا، دي هتشوف حاجه كبيره جدا برغم انها شيء عادي جدا ممكن يقول لزميلته في الشغل. انت عارفه ان عندنا الناس بيتعاملوا مع زميلاتهم وجاراتهم، والعكس برضو الستات مع زميلها وجارها افضل ما بيتعاملوا مع ازواجهم، وده شيء مش حلو. ده شيء منتقد، ده شيء محتاج يعني اجابه على ليه؟ لاني مش عايز الناس تقول عليه وحش، عايز يظهر بصوره حلوه. طب ما تظهر بصوره حلوه في بيتك. صحيح. يعني اولى في البيت. طيب عشان وقتنا، ازاي هنواجه ارتفاع نسب الطلاق كده في ملخص في نقط سريعه؟ زي ما قلنا في يعني او نكرر تاني اللي هو اللجوء لجهه متخصصه زي لم الشمل دي. عدم تدخل او الاهل في المشاكل. حتى الرئيس السيسي على فكره اهتم جدا بموضوع كثره الطلاق. صحيح، اتكلم عنه قبل كده كتير. لان لما الاسره هتبوظ المجتمع هيبوظ بجد، ده مش كلام انشا. يعني حقيقي الاسر القويه بتنشئ مجتمع قوي. فما ندخلش الاطراف الاهل في مشاكلنا. نحاول نقرب من بعض، نتعامل بالود والرحمه حتى لو ما فيش اللي هو علاقات سابقه او في حب قبل الزواج. نتعامل بالود والرحمه. ناخد فرصه نحاول نحل مشاكلنا. يعني ما نستعجلش شويه في الطلاق. طبعا ما نستعجلش في الطلاق. نتبع السنه. الرسول عليه الصلاه والسلام كان حسن العلاقه جدا بزوجاته. نقتدي بيه في السلوكيات البسيطه جدا. يعني هنلاقي الحياه بقت افضل والاثنين اتقبلوا بعض وغفروا لبعض اخطائهم، وبقي يعني في تقارب، وان شاء الله حياه سعيده يعني. يا رب دايما للجميع. بشكرك جدا. كانت معايا استاذه كواعب احمد البراهيمي، الكاتبه والمحاميه. شكرا ليكي يا استاذه كواعب. انا شكرا، نورتيني. شكرا استاذه. فاصل هنشوف فيه تقرير عن اللوحات الفنيه، بعدها هنرجع مع الدكتوره منى حسين الروائيه والاديبه. خليكم معانا.